Delivery Malaysia 370, good morning. Malaysia 370 standby. من مطار كوالالمبور الدولي تستعد طائرة البوينغ 777 للمغادرة. Malaysia 370 request level. 370, we are ready, requesting flight level 350 to Beijing. الرحلة رقم MH370 التابعة للخطوط الجوية الماليزية هي رحلة ركاب يومية بين عاصمة ماليزيا كوالالمبور والعاصمة الصينية بكين. أعطي الإذن بالإقلاع للرحلة MH370 في الدقيقة 45 بعد منتصف الليل، وكانت بقيادة الربان زهاري أحمد شاه والملازم الأول فريق عبد الحميد، وبأفراد طاقم يبلغ عددهم 10، وبوجود 227 مسافراً. بعد أقل من ساعة من الطيران كانت الطائرة تحلق على ارتفاع 35,000 قدم فوق بحر الصين الجنوبي. كانت سماء الليل صافية والطقس هادئ، وأعطيت التعليمات للرحلة MH370 بأن ترسل إشارة إلى وحدة مراقبة الحركة الجوية في هوتشيمين في فيتنام قبيل دخول الأجواء الجوية الفيتنامية. لقد قال مراقب الطيران في كوالالمبور: ليلة سعيدة، دون وجود أي إشارة إلى أمر خاطئ. بعد دقيقة و43 ثانية اختفت الطائرة فجأة عن شاشات الرادار في كوالالمبور وهوتشيمين وبانكوك. يعتمد هذا النوع من التتبع الموضعي على إشارة تنبعث من واحد من اثنين من محولات الإشارة الترددية ومعالجتها والموجودة على متن الطائرة، واختفاؤها يعني فقدان كليهما لقدرته على أداء وظيفته، أو أن النظام تم تعطيله بشكل يدوي من قبل أحدهم على متن الطائرة. وباءت جميع محاولات التواصل أو معرفة مكان الرحلة MH370 بالفشل، وعلى ما يبدو اختفت الطائرة دون أثر. وبعد مرور 4 ساعات على موعد وصولها المقرر إلى بكين، أعلن رسمياً عن اختفاء الرحلة MH370. وفي أعقاب هذا الإعلان كانت أغلى عمليات البحث والإنقاذ في تاريخ الطيران على وشك أن تبدأ. ركز البحث في البداية على مكان اختفاء الطائرة بين بحر الصين الجنوبي وخليج تايلاند، ولكن سرعان ما تم توسيع نطاق البحث بعد أن كشفت القوات العسكرية الماليزية النقاب عن معلومات جديدة، فعلى عكس أنظمة الرادار العادية التي تستخدمها مراقبة الملاحة الجوية، لا تعتمد أجهزة الرادار العسكرية بعيدة المدى على الإشارة الترددية، لكنها تستخدم الانعكاس لتتبع مواقع الأهداف الجوية. وقد كشفت مراجعة البيانات التي حصل عليها الجيش الماليزي أنه بعد فقدان الرحلة MH370 بدقائق انحرفت الرحلة عن مسارها المقرر سالكة منعطفا غامضا إلى اليمين في المرة الأولى، تلاه انعطاف كبير إلى اليسار. بعدها عادت الطائرة إلى ماليزيا وعبرت شبه الجزيرة الماليزية قبل أن تنعطف يمينا قبالة جزيرة بينانغ. بعد ذلك حافظت الطائرة على مسار شمالي غربي حتى خرجت من مجال تغطية الرادار. وعلى مدار الأيام القليلة القادمة جابت كل من مضيق مالاغا وخليج البنغال وبحر أندمان أساطيل متعددة الجنسيات من الطائرات والسفن دون العثور على أي أثر للرحلة MH370. في هذه الأثناء بدأ المحققون بتحليل سجلات اتصالات الطائرة عبر الأقمار الصناعية، فكما كل الخطوط الجوية الحديثة كانت الرحلة MH370 مجهزة بوحدة اتصال فضائية طرفية أو ساتكوم لإرسال واستقبال الإشارات من وإلى الأرض. وقبيل الإقلاع سجلت المحطة الطرفية الفضائية
الدخول إلى شبكة الأقمار الصناعية الفضائية، وأجرت اتصالاً مع محطة أرضية في بيرث في أستراليا. بعد ذلك احتفظت هذه المحطة بسجل مفصل لحركة البيانات الصادرة والواردة بينها وبين الرحلة MH370، وهذا ما احتوته. قبل اختفاء الرحلة فوق بحر الصين الجنوبي، بدا وكأن كل شيء يسير وفق ما هو مخطط له. ثم وعند نقطة ما وخلال هذا الجزء من الرحلة، قطع الاتصال مع ساتكوم، ولسبب ما توقفت المحطة عن الاستجابة. لكن وبعد مرور 3 دقائق على اختفاء الرحلة فوق بحر أندمان، عادت المحطة لتطلب تسجيل الدخول ثانية إلى الشبكة، وأعيد اتصال ساتكوم بنجاح، ولم تتم مقاطعته حتى مرور 6 ساعات تقريبا من الطيران، عندما كان من المفترض تحطم الطائرة نتيجة نفاذ الوقود. أثناء هذه الساعات الأخيرة جرت محاولتان لإعادة الاتصال مع الطائرة عبر اتصال فضائي، وتم تحديدهما من قبل محطة ساتكوم الطرفية، وأعيد توجيههما إلى قمرة القيادة، ورغم ذلك ما من إجابة عليهما. كما استجابت المحطة إلى 5 رسائل أوتوماتيكية مستقرة تخص طلب الحالة، وبالمختصر إن لم تتلقى المحطة الأرضية من الطائرة رداً خلال ساعة، تحول الإشارة لتتأكد إن كانت المحطة الطرفية الساتكوم ما زالت متصلة. وعلى الرغم من أن هذه الإشارات المحولة خلت من أي معلومات حول موقع الطائرة، تمكن المحققون من قياس المسافة بين القمر الصناعي والطائرة في لحظة إرسال كل إشارة من الإشارات المحولة، وذلك اعتماداً على الوقت الذي استغرقته كل من هذه الإشارات بين إرسالها واستقبالها. أعطت هذه البيانات حلقات 7 من المواضيع المحتملة والتي يمكن أن تكون هذه الإشارات صادرة منها، وبأخذ كل من استهلاك الوقود والسرعة وعوامل أخرى في الحسبان، أشار تحليل مسار الطيران الأخير إلى أن المصدر الأكثر احتمالاً للإشارة الأخيرة يمكن أن يكون مكاناً ما من هذا القوس في المحيط الهندي الجنوبي. نتيجة لهذه التحريات تحول مسار الجهود المبذولة في البحث، وبما أن المنطقة كانت تقع ضمن المياه الإقليمية الأسترالية، أخذت الحكومة الأسترالية المهمة على عاتقها. وعلى مدار الأسابيع القليلة التي تلت ذلك، تمت إعادة تحديد منطقة البحث لتشمل الانحدار المحيطي، إضافة إلى توقعات أفضل حول المسار الذي سلكته الطائرة. لكن هذا الجزء من المحيط الهندي الجنوبي قصي جداً، ويستغرق الوصول إلى هناك فقط 6 أيام. وتدريجياً غطت أساطيل جديدة من الطائرات والسفن مساحة تفوق 4.5 ملايين كيلومتر مربع من المحيط، لكن الرحلة MH370 لم تكن في أي مكان من هذه المساحة ليمكن العثور عليها. عملية البحث التي غطت السطح كانت بين 8 من مارس و28 من أبريل. إن حدث وكان الاصطدام مع سطح المحيط قوياً بما يكفي، لكان من الممكن تسجيل الصوت الناتج بواسطة الهيدروفونات أو السماعات المائية، وقد تم استقصاء هذه الاحتمالية، وكانت 4 من محطات التقاط الأصوات المرتبطة بالسماعات الموجودة تحت الماء قد سجلت شيئاً ما. هذه الإشارات مسجلة بواسطة محطة التقاط الأصوات الموجودة تحت الماء بالقرب من جزيرة روتنست الأسترالية. ورغم اتساق كل من توقيت هذا الصوت واتجاهه مع الإشارة الأخيرة للأقمار الصناعية، لكن المصدر المتوقع لم يكن كذلك، إذ كان مصدر هذا الصوت هو الفعاليات الجيولوجية على الأرجح. كما كانت طائرة الرحلة MH370 مجهزة بمحددين للمواقع تحت الماء تمتعاً ببطارية بعمر 40 يوم لكل واحد منهما، وكانت تقترب مدخراتهما من النفاذ أوائل أبريل. وقد التقطت الإشارات المماثلة لتردد ونبض إشارات هذين المرشدين من على أعماق بلغت 3000 متر. بعد ذلك قضت غاطسة مستقلة أسابيع تمسح قاع المحيط، حيث التقطت الإشارات دون العثور على أي حطام، كما لم يتم العثور على أي شيء.
وبعد انقضاء 16 شهراً على الحادثة اكتشف أمر على الجانب المقابل من المحيط الهندي. في 19 من يوليو عام 2015 كانت هناك مجموعة من الأشخاص الذين كانوا ينظفون شاطئ جزيرة ريونيون، وهي جزيرة صغيرة تقع شرق مدغشقر، حين عثروا على هذا الجسم المعدني البالغ طوله 2 متر، وكان مغطى بالقشور. وسرعان ما تعرف خبراء الحوادث الجوية على الجسم وقالوا أنه جزء من جناح الطائرة والمعروف بالقلاب. وبعد المزيد من التحريات والنظر إلى العلامات الداخلية المتضمنة تواريخ وأرقام تسلسلية، خلص الخبراء إلى نتيجة مؤكدة مفادها أن هذا القلاب عائد إلى طائرة الرحلة MH370. وعلى الرغم من أن جزيرة ريونيون تقع على بعد 4000 ترن من منطقة البحث ومرور أكثر من عام على اختفاء الطائرة، لكن المتوقع جاء متسقا مع عمليات المحاكاة التي جرت على النماذج المحتملة لانتشار الحطام. يوجد الآن أدلة ملموسة على أن الرحلة MH370 كانت قد تحطمت في مكان ما فوق المحيط الهادئ، وقد أطلق اكتشاف القلاب العائد لجناح الطائرة التي أقلت الرحلة MH370 العنان لعدد من عمليات البحث على طول شواطئ أفريقيا الجنوبية والشرقية وحدودها البحرية، وعثر على 31 عنصراً آخر مثيراً للاهتمام على الأقل، وبالطبع فحصت جميع هذه العناصر. شملت بعض هذه العناصر أجزاء من الرفراف الخارجي من الجناح الأيمن، وقطعة من أحد غطائي محركي الطائرة، وباباً جزئياً لعجلات الهبوط الخلفية، وجزءاً من الموازن العمودي، وغلافاً مشوهاً من أحد مساند الرأس الموضوعة على المقاعد. صنفت 18 من هذه العناصر بفئات تندرج تحت محتملة جدا، ومؤكدة غالبا بأنها عائدة للرحلة MH370. ما تم تأكيد منشئه من طائرة الرحلة MH370 هو 3 عناصر فقط، أما 11 عنصرا المتبقي فلم يدخلوا فئات التصنيف هذه، وقد خلت كل أجزاء الحطام التي عثر عليها والتي أثبتت عودتها للرحلة من أي آثار لانفجار، وكذلك من أي آثار للحرائق، عدا 3 علامات للحريق وجدت على واحد من الأجزاء التي لم توضع ضمن تصنيف. دعمت عمليات البحث عن الحطام بالأقمار الصناعية التي ترصد الأرض، وقد كشف تحليل لتصوير عائد لمارس 2014 عدداً من الصور التي تظهر أجساماً من صنع الإنسان والتي تطفو على سطح المحيط الهندي الجنوبي أو دونه، لكن لم تكن الصور من الدقة بما يكفي لمعرفة أي من الأجسام التي تم تحديدها، ولم تتم معرفة هذا الحطام رغم إجراء العديد من عمليات البحث. وقد أظهرت إحدى صور الأقمار الصناعية الملتقطة بعد ساعات من الإشارة الأخيرة ما بدا وكأنه أثر طائرة نفاثة على مسافة من منطقة البحث، لكن تحليلا جرى لاحقا خلص إلى أنه من الممكن أن يكون ظلا من تشكيلة غيوم خطية نوعا ما. استمر البحث تحت سطح الماء لشهور ولسنوات، إلى أن تم تعليق عمليات البحث رسميا في 2017. في هذه العمليات تم مسح مساحة تقدر ب120 ألف كيلومترا مربعا من قاع المحيط، وقد استأنفت عمليات البحث بعد ذلك شركة إنقاذ بحرية أمريكية اسمها Ocean Infinity، لكن وبعد بحث دام عاما بأكمله خرجت هذه الشركة خالية الوفاض من أي نتائج، لكن وعلى الأقل يمكن تحديد المكان النهائي الذي استقرت به طائرة الرحلة MH370، وربما استحال تحديد السبب الحقيقي لتحطم الطائرة، ناهيك عن أن النظريات التي تتناول ذلك لم تشهد نقصا البتة. يوم اختفاء الطائرة أثار 2 من المسافرين الشبهات بأن يكونا قد استقلا الرحلة بجوازات سفر مزورة، فغذى ذلك المخاوف من وجود عملية اختطاف، لكن المحققين لم يتمكنوا من الربط بين هذين الرجلين وأيا من المنظمات الإرهابية، وسرعان ما قرروا أنهما سافرا بهويات مزورة طلبا للجوء لا بغية تنفيذ أي نوايا خبيثة. الشرطة الماليزية تشك بأن يكون مهندس طيران وراء الطائرة المفقودة.
أثيرت شبهات مماثلة لدى معرفة أن واحدا من المسافرين كان مهندس طيران من المحتمل أنه كان صاحب خبرة تكفي للتحكم بطائرة بوينغ 777، وعدا 239 شخصاً ممن كانوا على متن الطائرة حملت الرحلة M370 11 طناً من الحمولة. وبين العناصر المدرجة في قائمة حمولة الطائرة كانت هناك شحنة من بطاريات الليثيوم آيون، ما قاد البعض للاعتقاد باندلاع النيران في منتصف الرحلة الجوية. وعلى سبيل المثال كان تحطم طائرة الخطوط الجوية UPS ذات الرقم 6 في سبتمبر من عام 2010 عائداً إلى نيران اندلعت نتيجة منصة من بطاريات الليثيوم آيون. مصدر محتمل آخر لاندلاع النيران قد يكون خللاً كهربائياً، ففي سبتمبر من عام 1998 تحطمت طائرة الرحلة 111 التابعة للخطوط الجوية السويسرية، ويعتقد أن السبب يعود لاندلاع النيران في قمرة القيادة نتيجة خلل في التوصيلات السلكية الكهربائية. وقد سببت النيران تعطل العديد من أنظمة الطيران بما فيها محولات الإشارة والسات كوم. في حالة الرحلة MH370 قد يكون انقطاع الاتصالات المفاجئ والانحراف عن المسار المقرر الذي تلا ذلك قد يكون استجابة مباشرة للحرائق، فربما حاول الطياران الالتفاف والعودة إلى ماليزيا لمحاولة هبوط اضطراري في أقرب مطار ملائم، لكن لم تجرى أي من هذه المحاولات، وبدلا من ذلك واصلت الرحلة MH370 طريقها وبقيت محلقة ل6 ساعات أخرى. افترض البعض أن الطاقم لم يكن قادراً على التحكم بالطائرة نتيجة انخفاض مفاجئ أو تدريجي بضغط قمرة القيادة، فعلى سبيل المثال حين أخفق طاقم الرحلة الجوية 522 التابعة لشركة هيليوس بضغط القمرة في أغسطس عام 2005 فقد الطياران الوعي فوراً، ورغم ذلك استمرت الطائرة بالطيران لمدة ساعتين باستخدام الطيار الآلي حتى نفاذ وقودها. بالطبع الطيارون مدربون للتعامل مع مثل هذه الحوادث، ففي حالة فقدان الضغط في قمرة القيادة هناك نظام أوتوماتيكي مبرمج يعمل على نشر أقنعة الأكسجين لمنح الطيارين ما يكفي من الوقت لإجراء هبوط اضطراري إلى ارتفاعات يصبح فيها التنفس ممكناً. وقد شملت التسجيلات الصادرة عن الرادار العسكري الماليزي معلومات حول الارتفاعات، لكنها كانت على درجة كبيرة من انعدام الاتساق. إن كانت الرحلة MH370 قد شهدت انخفاضاً في ضغط قمرة القيادة على ارتفاع 35,000 قدم، وفقد الطياران القدرة على التحكم قبل الانخفاض إلى ارتفاعات أكثر وفرة بالأكسجين، فهذا قد يفسر سبب بقاء الطائرة على هذا الارتفاع المدة التي بقيتها. لكن الأمر الذي يصعب تفسيره قليلاً هو هذه التحولات في المسارات. لقد أكدت عمليات المحاكاة التي تمت لعملية الطيران هذه أن الطائرة لا بد وأنها كانت تسير متحكما بها يدويا أثناء أول انحراف لمسارها نحو اليسار، بما أن زاوية ميلان أو انحراف الطائرة هذا كان يتجاوز المجال المحدد للطيار الآلي، ويمكن للانحرافات التالية إما أن تكون يدوية أو آلية. لكن كي يصحح الطيار الآلي انحرافات المسار هذه على شخص من ذوي الخبرة الملائمة أن يبرمجه ليفعل ذلك، وتنحصر الاحتمالات الأخرى الواردة بأن الطائرة كانت تحت السيطرة اليدوية. في أواخر حزيران يونيو من عام 2014 أفادت الكثير من الأخبار بوجود تقارير تؤكد بأن كابتن الرحلة MH370 هو مشتبه به رئيسي، فقد كشفت عمليات التفتيش التي جرت في منزله عن وجود جهاز لمحاكاة الطيران وجد عليه مسار مثير للشبهة انتهى في المحيط الهندي الجنوبي، وآنذاك غاب أي اعتراف رسمي بالكشف عن مثل هذا المسار، وصدر تقرير مطول عن الحكومة الماليزية للعامة عام 2015 أغفل أي إشارة إلى مثل هذا الاكتشاف. بعد ذلك وعام 2016 سربت إلى وسائل الإعلام وثائق سرية متعلقة بنتائج فحوصات الطب الشرعي التي جرت بواسطة الشرطة الملكية الماليزية عام 2014، ففي هذه الوثائق ورد أن مثل هذا المسار لم يكن موجوداً فحسب، بل تم اختباره أيضاً. وبعد ذلك بوقت قصير
أكدت الحكومة الماليزية وجود محاكاة لمثل هذا المسار، وهذا هو الشكل الذي اتخذته هذه المحاكاة. ومن غير المفاجئ اعتبار الكثيرين لذلك دليلاً دامغاً عن سبق إصرار بالعملية. لكن ووفقاً للمحققين لم يكن هذا بالدليل الكامل، وقد تألفت البيانات التي تم الكشف عنها من 7 إحداثيات، 2 منها في كوالالمبور، و2 في مضيق مالاغا، و1 في خليج البنغال، و2 في المحيط الهندي الجنوبي. أعيد بناء هذه البيانات من ملف تم إنشاؤه وحفظه أوتوماتيكياً على البرمجيات الخاصة بالمحاكي قبل الحادث بأسبوع، ولكن لم يكن من الواضح إن كانت هذه الإحداثيات خاصة بجلسة الطيران ذاتها، أي قد لا يكون تتبع خط مستمر بين هذه الإحداثيات ال7 أمراً صحيحاً، لكونها قد تعود لجلسات محاكاة مختلفة. وقد خلص فحص الطب الشرعي الذي أجرته الشرطة الملكية الماليزية ببساطة إلى لا يوجد دليل قاطع يشير إلى فعل عن سبق إصرار فيما يتعلق بالرحلة MH370. رغم ذلك أثرت نقاط التشابه الموجودة بين هذا المسار المنمذج والمسار المفترض للرحلة MH370 مباشرة على مجريات التحقيق، فقد اعتبر محققون أستراليون أن إمكانية قيام أحدهم بتوسيع مجال مسار الطائرة عمداً بجرها بعد نفاذ الوقود منها أمراً وارداً. وفي حال صحة ذلك ينبغي أن تكون الطائرة قد قطعت مسافة 200 كيلومتراً إضافية، كما يمكن أن يحل محل الاعتبار السابق احتمال تقليص المسار بعملية إغراق منظمة في الماء قبل نفاذ الوقود. وعلى الرغم من ضعف هذين الاحتمالين، لكنهما أثرا على جهود البحث. إن كان كابتن الطائرة قد حرف الرحلة MH370 عن مسارها بنية تحطم متعمد للطائرة في جزء بعيد من المحيط الهندي الجنوبي، يبقى دافعه للقيام بذلك لغزاً أكبر من السابق بكثير. كابتن الطائرة زهاري أحمد شاه ذو 53 عاما، متزوج ولديه 3 أطفال. كانت لديه أكثر من 18,000 ساعة طيران وسجلاً مهنياً نظيفاً، ولم يعثر المحققون على أي ضغوط اقتصادية، كما لم تشر نفقاته الشهرية قبل حادث الاختفاء إلى وجود ما هو غير اعتيادي. كذلك خلا سجله الطبي من أي أمراض عقلية، كما لم يظهر على سلوكه أو نمط حياته في الفترة الأخيرة أي تغيرات طارئة. وقد نشأ وترعرع في جزيرة بينانغ، الأمر الذي قاد البعض إلى الاشتباه إلى انعطاف الرحلة الثاني إلى اليسار نحو جنوب غرب بينانغ، كان لإلقائه نظرة أخيرة على موطنه. وبكل المقاييس كان الكابتن زهاري طياراً محترماً وودياً شغوفاً بالطيران، ويدل على ذلك صوره وفيديوهاته التي كان ينشرها على حساباته على السوشيال ميديا. كان مساعد الطيار أقل وضوحاً من زهاري، إذ بلغ عمر فريق عبد الحميد 27 عاماً فقط، وكان على وشك الزواج من زميلة له تعمل كابتن طيران، وبلغت ساعات طيرانه 3000 ساعة، رغم أنه لم يطر في مثل هذا النوع من الطائرات سوى ل39 ساعة. ومثل زهاري لم يعاني فريق مشاكل اقتصادية أو مشاكل عقلية أو شخصية، كما لم يكن هنالك أي دليل على وقوع نزاع بين الطيارين. تساءل البعض إن كان من المعقول أن تكون هناك عملية اختطاف تمت بتحريض من الطيار الثاني، وذلك نتيجة لغياب أي تشويش صادر عنه. على سبيل المثال، اختطف مساعد الطيار الطيارة الإثيوبية التي تحمل الرحلة الجوية 702 في فبراير من عام 2014، وقد انتهز فرصة ذهاب الكابتن إلى الحمامات ليفعل ذلك، حيث أغلق باب قمرة القيادة خلفه، وبعد ذلك أصبح مساعد الطيار حراً ليوجه الرحلة ويجتاز الحدود الإيطالية ليدخل سويسرا طلباً للجوء. الدليل الوحيد الذي يستحق الملاحظة بالإشارة إلى مساعد الطيار في الرحلة MH370 جاء عبر هاتفه المحمول، فعندما سربت الوثائق السرية أكدت على شائعة أخرى لاقت رواجاً لفترة طويلة، وهي أن برج الاتصالات الخلوية كان قد أنشأ اتصالاً مع جهاز آيفون 5S عائداً إلى الطيار المساعد مع اقتراب الرحلة MH370 من جزيرة بينانغ. وفقاً للمحققين لم يكن الاتصال مكالمة خلوية كما ورد في وسائل الإعلام على نطاق واسع، لكنها كانت إشارة أوتوماتيكية لتحديد المواقع فقط. أما لماذا أغفل التقرير الذي نشر للعامة هذه المعلومة فقد لا نعرف أبداً.
إذن ما الذي يستخلصه المرء من كل هذا؟ من جهة يبدو مسار الطيران الموجود على جهاز المحاكاة مثيراً للشبهات، ومن جهة أخرى يصعب تأكيد أي شكوك جوهرية بناء على شخصية كل من الطيارين. وعلى قدم المساواة من ذلك، من الصعب تجاهل حادث اختطاف يتسق عملياً والأدلة المتاحة. ومجدداً نحن نفتقر إلى أدلة موضوعية تماماً. التقرير النهائي الذي أصدرته الحكومة الماليزية في 2018 لم يستطع أن يعزو فقدان الاتصال إلى انحراف مسار الرحلة MH370 إلى خلل فني، وعوضاً عن ذلك يعتقد أن هناك من قام بالتلاعب بالطائرة وأنظمتها يدوياً. فعلى سبيل المثال يعتقد بعض المحققين أن الساتكوم عطل يدوياً بقطع مفاجئ ولفترة طويلة بإمداد الطاقة، ولدى إعادة تزويده بالطاقة أعاد النظام إخلاعه ببساطة. وبطريقة مماثلة يعتقد أن انحرافات الاتجاهات جاءت نتيجة لمدخلات يومية. وبقول هذا يتم التأكيد على التشكيك بصحة هذه الاستنتاجات نتيجة محدودية الأدلة المتاحة، كما لم ينص التقرير صراحة على أن الطائرة اختطفت، وحقيقة لم يتم التوصل إلى نتيجة أبداً. اتفقت الحكومتان الماليزية والهندية على أن الرحلة MH370 تحطمت فوق المحيط الهندي الجنوبي، لكن السبب يتعذر تحديده بغياب الحطام، هذا الحطام الذي أثار التساؤل عن مكانه مخيلة بعض من أفضل خبراء الطيران في العالم، إضافة إلى تسخير ترسانة من أفضل ما توصلت له التكنولوجيا لمدة تجاوزت النصف عقد. أثناء إنتاج هذا الفيديو علقت عمليات البحث، لكن هناك حديث حول إمكانية متابعة البحث، ولغاية الآن يبقى اختفاء الرحلة M370 لغزاً. Merci de bien vouloir activer la cloche et de cliquer sur j'aime.